السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. أهنئكم بمولد أمير المؤمنين ويعسو بالدين وقائد الغر المحجلين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. يا حيدر يا شمس وشروقك كمال، وانا زهرة عشق قلبي إليك مال، مبيع محبتك بمنصب ومال، وصلي عليك كل صبح ومسية. انا حقك عرش في قلبي ناصب، لو اتفجر من البغضك يناصب، يقتلوني وظل دمي انا صب، ونادي بعزة واتحدى الدعية. بعد ان تعددت الطرق وتاهت بي السبل، لم اجد طريقا الا الحب سالكا بي لحيدر عليه السلام. لا ماء في الروح، لا ماء في الروح، إن الماء صار ثرى، فسال معناك في الأرواح وانهمرا. لا ماء في الروح، إن الماء صار ثرى، فسال معناك في الأرواح وانهمرا، وسار في النفس في أسرار رحلته، مرمماً قلبنا الموجوع مذ كسرا. كل الروايات إلا أنت باهتة، فكنت طيفاً كلون الحب مبتكرا، وجئت بالحب عل الحب يسعفني، إن من الحب ما يستنطق القمر. كل الروايات إلا أنت باهتة، فكنت طيفا كلون الحب مبتكرا، وجئت بالحب عل الحب يسعفني، إن من الحب ما يستنطق القمر. وجئت أدري ولا أدري أيسعفني، فالشعر طفل وطفل الشعر ليس يرى. آمنت بالشعر وردا فيك ينثرني، آمنت بالشعر وردا فيك ينثرني، مثل انثيال شهي يشبه القدر، ليسكب الماء في الأسماء تربته، وينبت اليوم في أسمائنا مطرا. أيقنت بالحب بالأسماء أغنية، أيقنت أيقنت حتى قيل قد هجرا. أيقنت بالحب بالأسماء أغنية، أيقنت أيقنت حتى قيل قد هجرا. خرسى قصائدنا لا شيء ينطقها، إلاك تنساب في أفواهنا صورا. وشكلنا وشكلنا الماء وجه كله عدم، جئنا لتنحت في أشكالنا أثرا. عميا قلوب على معناك ما اطلعت، فارمي القميص عليها هب لها بصرا. بين المواويل صوت جاء ينبئني، بين المواويل صوت جاء ينبئني، أن عليا على فلم يكن بشرا. إن شئت فاكتب ولن تستطيع تدركه، إلا بشعر نبي يشبه السورا. بين المواويل صوت جاء ينبئني، أن عليا على فلم يكن بشرا. إن شئت فاكتب ولن تستطيع تدركه، إلا بشعر نبي يشبه السورا. وليس في الشعر إيقاع يشابهه، مذ كان لحنا بصدر العدل مستترا.
مذ كان كفا تمد الخبز ذات دجا وتنهر الليل كي لا يحرم الفقراء وينثر القمح كي ينمو اليقين بنا ولا يضل بوجه العقل أي عرى والكف مذغاب صار الغاب يحكمنا وأصبح العدل يا الله محتضرا الليل أكذوبة الليل أكذوبة فشمس حيدرة صبت على الليل بعض الحب فانصهرا الليل أكذوبة فشمس حيدرة صبت على الليل بعض الحب فانصهرا شكراً لشاعرنا السيد حسن العالي على هذه الكلمات العذبة. يقام موسم أمير النحل برعاية القبس للإلكترونيات والكهرباء، نور النور للمواد الصحية، أبو جابر للعقارات، وكنعان للتجارة العامة. ليسمح لنا السيد حسن الذي بدأ بشعره الشعبي، وهو يمتاز حقيقة في هذا الشعر وسمعنا له كثيرا. السيد حسن، كيف يؤثر الشعر الشعبي في ذائقة السامع؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أما بالنسبة للشعر الشعبي فهو يختصر حجابا، قد يتواجد هذا الحجاب في الشعر الفصيح وهو حجاب الصورة وحجاب التركيب وحجاب التعقيد. أما بالنسبة للشعر الشعبي فإنه من السهل الممتنع، من القلب إلى القلب.